بركة الله. السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الثالث او اللايف الثالث من الموديل ماكرو ايكونومي. كنا شرحنا الشابيتر الاول في دو لايف، وهذا اللايف الثالث اللي غادي ديروا فيه ان شاء الله التيدي الاول باش نفهموا الشابيتر الاول، حيت بزاف د الناس ما فهموش كيفاش يطبقوا الشابيتر الاول على التمارين. دابا غادي نحاولوا نطبقوا على التمارين باش تفهموا. معكم ايوب ايكونوميست. ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش يوصل هذا اكبر عدد ممكن للناس. غادي نحاول نتوكلوا على الله وغادي نخدموا الشابيتر الاول او التيدي الاول، عفوا نخدموا التيدي الاول من الموديل ماكرو ايكونومي، لو موديل كلاسيك نيو كلاسيك. نبداو على بركة الله باش نخدمو. ديروا ستيلو وورقه حداكم باش تكتبوا التمرين. فوالا، هذا هو الاكزرسيس الاول. Premier exercice. أول حاجة كيقول لك نقراو: soit une économie fermée dont la fonction de production est Y est égale à Y N, N étant le niveau d'emploi. يعني N emploi اللي رمزنا لها عندنا في الكور par rapport à L، يعني est égal à L. N D N O W P désigne respectivement la demande de travail. Alors ND est égal la demande de travail, NO est égal l'offre de travail, W c'est le taux de salaire nominal et P c'est le niveau général des prix. Alors عندنا P عندنا W. Si ND c'est la demande de travail est égal à 20 moins 3 sur P, c'est moins W 3 fois W sur P est égal à 10 plus W sur P. أول حاجة calculer le taux de salaire réel d'équilibre et le niveau d'emploi d'équilibre. أول حاجة نحطو بعدا عندنا فوالا، نكحز هادي شوية. فوالا عندنا ND est égal la demande de travail est égal à 20 moins 3 W sur P. NO est égal 10 plus W sur P. Calculer le taux de salaire. Calculer le taux de salaire réel d'équilibre. Alors كنعرفوا بأن l'équilibre alors نديرو l'or est يعني 20 moins 3 W sur P est égal à 10 plus W sur P. Voilà, implique que un D 20 moins 10 W sur P plus نديو هاد ل
c'est 3W sur P. Voilà, كلشي مزيان. واش تيبان لكم كلشي ولا لا؟ implique 20 moins 10 c'est 10 est égal, c'est 4W sur P. Alors W sur P est égal, c'est 10 sur 4 est égal 2,5. Alors, le taux de salaire réel, le salaire réel est égal 2 sur 5. L'exercice, calculer le taux de salaire réel d'équilibre et le niveau d'emploi. يعني دابا غنحسبوا le niveau d'emploi d'équilibre. Le niveau d'emploi d'équilibre. Voilà. دابا غادي نمشيو نعوضو. عندنا نعوضو سوا في لوفر سوا لا دوموند، حيت عندنا لقينا W sur P est égal. Alors NO est égal. NO est égal à 10 plus W sur P. نعوضو فيهم حنا بجوج. ND que 10 plus W c'est 2,5 est égal 12,5. Alors, la demande est égale à 20 moins 3W sur P implique que N 20 moins 3 fois 2,5. Alors, la حسبنا هذه نلقاوها 12,5. Alors, le niveau d'emploi d'équilibre est égal 12,5. Soit حسبناها في l'offre, soit حسبناها في la demande. Et le taux de salaire réel est égal 2. Les questions تاني. Évaluer le chômage si W est égal à 15 et P est égal 3. Alors, باش نحسبوا chômage. عندنا NW est égal 15 et le niveau général des prix est égal 3. نمشيو نعوضو. عندنا هذاك الصالير d'équilibre مي دابا عندنا ND est égal 20. عفوا نسمحوا لي نحيد الصوت. واش كلشي مزيان؟ تيبان لكم كلشي. ND est égal à 20 moins 3 fois W sur P implique que 20 moins 3 W c'est 15 sur 3. 15 sur 3 c'est 5 fois 3. 5 fois 3 c'est 15. On a implique 1. Alors, la demande est égale 5. Et l'offre NO est égale 10 plus 15 sur 3 est égal à 15. Alors, 15 sur 3 c'est 5 plus 10 c'est 15. Alors, l'offre عندنا لا دوموند كتساوي 5 et l'offre كتساوي 15. وباش كنحسبوا الشوماج كنديروا عندنا باش نحسبوا pour calculer le chômage
كنديرو NO l'offre moins la demande. Alors l'offre est égale à 15 moins la demande est égale à 5. Alors le chômage est égal à 10. Voilà. نمشيو les questions تالت. Représenter graphiquement la situation du marché. Alors دابا هنا داك الجرافيك كنحاولوا نرسموا الجرافيك. بالنسبه للجرافيك عندنا دابا عندنا لا فونكسيون د لوفر ولا فونكسيون ديال لا دوموند. يعني نقدروا شي حاجه باش تبان عندنا هيك. فوالا عندنا هنايا لو سالير ريال W sur P وهنا L لو ترافاي. الوغ نديرو حنايا ندرجو فوالا. عندنا 1 3 4 5 7 9. عندك 1 3 5 7 11 13. فوالا. الوغ خصنا نعطيو مثلا عندنا W عندنا ND est égal C20 moins 3W sur P وعندنا NO est égal 10 plus W sur P. فوالا. إلا كانت عندنا لا دوموند نعطي واحد الإحداثيات مثلا إلا كانت عندنا W sur P كتساوي لنا 0. الوغ ان دي تساوي لنا 20. يعني مازال خصني نطول هادشي. عندك 13 14 15 17 19 21. فوالا. Si W sur P est égal à 0 alors NT est égal à 20. alors غنجيو ل 20 ونحطو هاد البوان هذا. alors 20 بالنسبة لا دوموند. alors A كتساوي لنا 0 20 0 20. نعطيو أ بريم باش نحسبو أ بريم. إلا عطينا مثلا نعطيو لهادي كيما في الأول ديجا عندنا الأولى اللي هي 5. إلا عطينا لهادي 5 ألوغ لا دوموند تكون كتساوي لنا 5. ألوغ 5 5 5 5. واش فهمتو كي تندير نجبد الإحداثيات ولا لا؟
الوغ غنلاقيو هاد جوج النقط هادو اللي جبدنا، وهذه هي لا فونكسيون ديال لا دوموند. فوالا نمشيو لوفر باش نجبدو لوفر. لوفر الى عطينا مثلا هادي، الى عطينا W sur P0، الوغ W sur P0 الوغ ان دي ان او تساوي لنا 10، الوغ 0 10 هي هادي 10، هاد البوان هادي. ولا عطينا W sur P5، الا كانت كتساوي لنا W sur P5 ان او تساوي لنا 15. هانتوما حسبوها، 5 زائد 10 15. الوغ W sur P est égal à 5. Alors NO est égal à 15. ها هي 15. نحاولو نقادو هاد 5 مع 15. نلاقيو هاد جوج النقط باش نلقاو لا فونكسيون دو لوفر. فوالا هذا هو الجرافيك. هنايا هذه هي البوان ديكيليبر، وهاد البوان ديكيليبر الوغ الا بغينا نحسبو خصها تعطينا شحال لقينا في الكالكيل ديال لو نيفو دومبلوا 12.5. وبالنسبه للطو دو سالير ديكيليبر هذا ديكيليبر ايكيليبر 2.5. الوغ غرافيكمون خص تخرج لنا هاد النقطه هذه في 2.5 و 12.5، يعني 2.5 ها هي 1 2. فوالا هادشي اللي يعني اما يعطيوك الجرافيك ويقول لك جبد لنا لو سالير ريال ديكيليبر، لو تو دو سالير ريال ديكيليبر ها هي، وجبد لنا لو نيفو دومبلوا ديكيليبر 12.5 12.5. فوالا ها هي 12.5 ها 11 12.5 جوج 11.5. يعني في ليكزام يقدروا يعطيوك الجرافيك وانت تجبد منه المعلومات، او يعطيوك لي فونكسيون وانت غادي تقاد المعلومات. يعني سوا هكا سوا هكا، يعني غاش تخدموا بهم بجوج. واش فهمتوا ولا لا؟ يعني فهمتوا ولا نعاود؟ فهمتوا ليكزارسيس ولا لا؟ الوغ نمشيو نكملوا ليكزارسيس الثاني. دوزيام اكزارسيس. فوالا هنا نشابهوا معايا في هذا دوزيام اكزارسيس. Soit une économie où l'activité de production de biens et services est décrite par la fonction de production agrégée suivante. Alors, on a la fonction de production. La fonction de production est égale. La fonction de production est égale, c'est moins 0,05 n au carré plus 10 000 n. هاد n هي L، où Y est le niveau de production de cette économie, et N le niveau d'emploi du facteur de travail. Voilà, le niveau d'emploi du facteur de travail. L'offre de travail agrégée est due à la relation suivante. Alors, on a l'offre de travail, NO est égal moins 8000 plus 8 W sur P. هذه راه غلطة، هنا خصنا نزيدو 8 W sur P. Et la demande, je vous finis la demande. Le taux de salaire nominal est W et le taux de salaire nominal est P, le niveau général des prix. Par offre. La fonction d'offre d'épargne, c'est le marché financier est décrit. Alors, attends, la relation d'épargne est égale
l'épargne est égale 1 million plus 40 000 هذه 40 000 هادشي راه درنا هادشي راه شرحنا ليبارن فوا اي هنا راه لاحظتو لو بري سي لو دبليو سي ار بي هنا عندنا اي هذا لو مارشي فينونسي وهذا انا مارشي هذا لو مارشي دو ترافاي وهذا المارشي فينونسي بالنسبه للمارشي دو فينونسي لو بري سي لو تو دو سالير ريال لو تو عفوا لو تو دانتيغي اي بالنسبه للمارشي دو ترافاي لو تو دو سالير ريال. Voilà. Établissez la fonction de la demande de travail. Voilà. دابا هنايا عطاونا لوفر ولكن قال لك جبدنا لا فونكسيون ديال لا دوموند. نساو عليك دابا هادي نخدمو غير بهاد الجوج هادو. مي عطاونا دابا لوفر خصنا نقلبو على لا فونكسيون ديال لا دوموند. واحد لا فونكسيون de la demande. باش كيبان لكم كلشي لا فونكسيون ديال لا دوموند اون كيما قلت لكم في y par rapport à n est égal w sur p. هادشي راه برهنا عليها في الكور في اللايف الاول يعني اللايف الاول اللي هذا راه برهنا على هذا من جبدناها. الوغ عندنا ديجا عندنا إيكغيك غنديرو لها بارابوغ يعني عندنا لا فونكسيون إيكغيك غنديرو إيكغيك يعني لا ديريفي لا بروميير ديريفي دو إيكغيك بارابوغ ا ان إيت إيكال دبليو سيغ بي وهادي راه يعني برهنا عليها في اللايف الأول. ألوغ عندنا موان 0.05 n au carré plus 2000 n est égal w sur p. Voilà. هذه كاملة première dérivée par rapport à n. Alors تساوي لنا هي moins 2 fois 0.05 n plus la dérivée ديال هذه est égal W sur P. 0,05 fois 2, 2 fois 0,05 est égal 0,1. Alors, 0,1 moins 0,1 n plus 10 000 est égal W sur P. Voilà, غادي نديو يعني 10 000 الجهة الأخرى كتساوي لنا هي 0 moins 0,1 n est égal W sur P plus أو moins 10 000 نقسمو على 0,01 أو 0,01. alors n est égal هذه هي 1 sur 1 sur يعني moins 0,1 W sur P moins 10 000 على نقسمو على 0,1 على moins 10 000 نقسمو على moins 0,1. alors n d est égal 1 مقسوم على 0.1 هي moins 10 W sur P موان مع الموان هي بلس غادي تساوي لنا بلس و 10 000 على 0,1 هي 100 000. حسبوا هادشي يعني تلقاو هاد الكالكول هذا. دابا هكا قدرنا نجبدو لا دوموند لا فونكسيون ديال لا دوموند يعني بهاد الطريقه قدرنا نحسبو لا فونكسيون ديال لا دوموند يعني شي حاجه اللي ساهله ماشي صعيبه بزاف. انا مشيت معكم بالتبسيط وبشويه باش خرجنا. دابا عندنا لا فونكسيون ديال لا دوموند عندنا لا فونكسيون د لوفر. نمشيو للسؤال الثاني شنو قال lors du salaire réel et de l'emploi obtenir l'équilibre du marché de travail. هذا راه نفس
السؤال ديال ليكزارسيس الاول، يعني غنمشيو نديرو ا ليكيليبر، غنقولو ا ليكيليبر on a l'offre est égale à la demande. Alors ND est égal moins D plus 100 000 و NO est égal، نعطيوها هنا في المعطيات، NO est égal moins 8000 plus 8 W sur P. دابا نديرو l'offre est égal à la demande. L'offre est égale à la demande، يعني عندنا moins 10 W sur P plus 100 000 est égal moins 8000 plus 8 W sur P. وهذه يعني معادلة من الدرجة الأولى، داكشي ساهل. ألوغ نديرو تساوي، عندنا 100,000 بلس 8000، غنديو عاوتاني عندنا اش بقى لنا 8 فوا دبليو سيغ بي بلس 10 فوا دبليو سيغ، كتساوي لنا هي 100,000 و 8000، يعني 108,000، وهنايا كتساوي لنا 18 W sur P، و W sur P est égal 108,000 sur 18 كتساوي لنا 108,000 sur est égal 6000. Alors W sur P est égal à 6000. W sur P est égal 6000. وحنا لقينا لو طو دو سالير ريال. alors من لقينا لو طو دو سالير ريال ساهله نمشيو نجبدو، عطاونا جوج، يعني من قال لك calculer la valeur les valeurs des salaires réels et l'emploi obtenir l'équilibre de marché. نمشيو دابا هذا تنديرو له، يعني ملي تيكون عندنا اليكيليبر بقى نديرو له ايطوال دبليو سيغ بي، يعني ايطوال هادي 6000 ماشي 600 6000 دابا غنمشيو نعوضو لو سالير ريال، عندنا ان دي ات ايكال ديجا العلاقه، ونعوضو 6000 ان دي est égal fois 6000 plus 100,000 هي 60. عندنا سيدي 40,000 كتساوي لنا 40,000. هاي باش نتأكد من الوغ لي نيفو دومبلوا ديكيليبر سي 40,000، سوا درناها في لا فونكسيون ديال لا دوموند، سوا درناها في لا فونكسيون ديال لوفر. نمشيو لي كيسيون 3. لو غوفرنمون فيكسي ان سالير ريال مينيموم، يعني الدولة سالير ريال مينيموم 7000. Combien y aura-t-il de chômeurs? Quelle est la nature de ce chômage et quelles en sont les raisons? Représentez graphiquement la situation du marché du travail. Voilà. أول حاجة قالك الدولة يعني فيكسات لنا 7000، وحنا لقينا بأنه السالير ريال ديكيليبر سي 6000، يعني غنمشيو لواحد الفونكسيون، عندنا بأنه غنقلب على ورقة،
خلينا نقد الورقة وانا معكم. فوالا الصالير غيال اللي فيكسات الحكومة كيساوي لنا 7000 دبليو سور بي، سي 7000. et salaire réel d'équilibre est égal 6000. شنو كنلاحظوا؟ بانه داك لو سالير اللي فيكس اكبر من سالير ريال ديكيليبر، لو توتو سالير ريال ديكيليبر. وشنو كنلاحظوا هنايا؟ بان 7000 اكبر من 6000. الا جينا نحسبوا بانه خصنا نحسبوا الشوماج دابا، شحال عندنا الشوماج؟ شنو تنقولوا؟ قلنا بانه كنديروا لوفر ولا دوموند. غنمشيو عندنا ان تي ان دي تيغال، فين هي الورقه اللي حسبنا فيها؟ تيغال موان 10 دبليو سيغ بي بلس 100000. غنمشيو نعوضو ب 7000 موان 10 فوا 7000 بلس 100000 est égal تساوي لنا 30000 جو بونس. 30000. علاش حسبنا ب 7000 وما حسبناش ب 6000؟ ها نتوما دابا باش تفهموا. الحكومه اللي فيكسات لنا هاد 7000، الا حسبنا ب 6000 حنا كنحسبوه في ديكيليبر. يعني الا حسبنا هاد 7000 عوضناها في لوفر ولا دوموند ودرنا لوفر موان لا دوموند تعطينا زيرو، لحقاش في ليكيليبر لوفر اي تيغال لا دوموند. خصنا نحسبو ب 7000 اللي فيكسات لنا الحكومه. لقينا لا دوموند اي تيغال 30000، الوغ لوفر اي تيغال موان 8. لوفر موان 8000 فوا 8 فوا 7000. غنحسبو هادي موان 8000 فوا او بلس هادي بلس 8 فوا 7000 سي 48000. الوغ غنديرو لوفر ايت ايغال لا دوموند. الوغ ان دي ان او موان ان دي ايت ايغال 48000 موان 30000 ايت ايغال 18 واقيلا 18000. وي 18000 شومور. هادو 18000 شومور. الشوماج شحال عندنا من شومور في البلاد؟ هكا كنحسبوا الشوماج ان او موان ان دي، يعني لوفر موان لا دوموند. شنو قالوا لنا هنايا باش نكملوا؟ قال لك كومبيان دي شومور حسبناه، كيلي لا ناتير دو سو شوماج، كي سون لي ريزون. الوغ لا ناتير ديال هاد الشوماج هذا قلنا بالنسبه لي كلاسيك، توجور بالنسبه لي كلاسيك لو شوماج اي فولونتير. ما عندناش شوماج انفولونتير. توجور بالنسبه لي كلاسيك شوماج انفولونتير، يعني من كاين عندنا الشوماج راه لي ميناج هما اللي ما بغاوش يخدموا، يعني كيعرضوا العمل بواحد الثمن اللي طالع بزاف. هذا هو اللي يعني الا بغينا نقلبوا على ما تكونش عندنا الشوماج، خص كلشي يخدم بهاد 6000. كاين الحكومه مفيكسه 7000. الوغ لي غيزون باش انه ما كاينش عندنا، يعني عندنا الشوماج راه باين. الحكومه اللي مفيكسه لنا هذا، يعني عندنا واحد الاكراه بان الحكومه فيكسات لنا الصالير لو طو دو صالير غيال ب 7000. كاين نقابات وكاين بزاف ديال الامور، ولكن هنايا في هاد التمرين يعني قال لك الحكومه اللي فيكسات لو صالير غيال مينيمون، المينيمون ديال الصالير غيال المينيمون. اما الصالير ديكيليبر راه هابط على المينيمون، يعني راه شي حاجه اللي هذا. نكملوا. فوالا déterminer 4 questions. Déterminer la valeur des variables suivantes à l'équilibre I, يعني le taux d'intérêt, S c'est l'épargne et l'investissement. دابا هنا في المارشي فينونسي، هنا سالينا من المارشي دو كابيتون نمشيو للمارشي فينونسي، وهادشي هضرنا عليه. يعني بالنسبه ليبارن عطاونا هنايا ليبارن وعطاونا الانفستيسمون، وسهل. بالنسبه ليكيليبر باش نقلبوا، وما شنو قال لك؟ ديتيرميني لي فالور دي فاريابل سويفون ليكيليبر لو تو دانتيري ليبارن لانفستيسمون. كنديرو ليبارن ايت ايغال جو اي، يعني شحال كيساوي لنا لو تو دانتيري، وديك الساعه نمشيو نحسبو. يعني
اس شحال كتساوي لنا ولا انفستيسمون شحال كتساوي لنا، واكيد يكون اس كتساوي لنا اي لحقاش غنكونوا في ليكيليبر. يعني نكملوا شنو قال لك. نسينا هذا. représenter graphiquement la situation du marché. Représente graphiquement des marchés. Alors la situation de marché نجيو لهنايا. la situation فوالا باش ما نضيعوش الوقت. فوالا لا سيتوياسيون يعني الريبريزونطاسيون غرافيكمون يعني شنو كنديرو كنقلبوا على لوفر وعلى لا دوموند وكنقلبوا يعني كنديرو هادي لا دوموند وهادي لوفر. يعني باش عين خصني صراحه ضروري نرسم معكم الجرافيك باش تعرفوا كيفاش يترسم، حيت الجرافيك ضروري ومهم. ومعليش لا ضيعنا شويه ديال الوقت. فوالا هانتوما فوالا نجيو لهنايا عندنا لو سالير ريال سي دبليو، لو تو سالير ريال دبليو سيغ بي، وهنا ال. فوالا كلشي دابا باين مزيان. إلا خصنا نطولوه باين غادي خاصنا شي حاجة واخا نديرو 10 20 30 40 50 60 70 90 100 110. فوالا 10 20 30 40 50 60 70 80 90. واخا غنمشيو عندنا لا فونكسيون د لوفر ولا فونكسيون ديال لا دوموند. بالنسبه نرسمو لا فونكسيون ديال لا دوموند نقلبو على جوج ديال الاحداثيات. عندنا لا فونكسيون د لوفر est égal moins 10 W sur P plus 100,000. إلا عطينا مثلا W sur P، عطينا W sur P عطيناها 0. إلا عطيناها 0 غتساوي لنا ان دي لا دوموند يعطينا هادشي شي حاجة كثيرة. 100,000 نديرو هذه هي 10,000 30,000 5,000 10,000 30,000 5,000 اكسيتيرا 100,000. يعني بارابور مضروبة في 100. كذلك هنايا مضروب في 100 باش ميجيناش جرافيك كبير ويبان في نفس الوقت. واخا الا عطينا هذه الاحداثيات الاولى عطينا دبليو سيغ بي عطينا 0 غتساوي لنا هذه 100,000. يعني عندنا 0 100,000. عندنا A est égal 0 100,000. نمشيو نرسموها. 0 بالنسبة لو طو دو سالير ريال سي 0 اي بالنسبة هذا 100,000. هنايا نجي النقطة الأولى الإحداثية الأولى دابا العكس. إلا عطينا لهادي 0 إلا عطينا دابا ان دي عطيناها 0 غادي خصنا نديو فوالا. الا دينا عطينا الان دي 0 غادي تجي يعني تولي لنا 100,000
moins dw sur p est égal à 0. غتمشي لنا نكتب معكم هادشي باش ما تلفوش. فوالا إلا عطينا ال n d0 est égal à moins dw sur p plus 100 000. فوالا غادي تولي implique d fois w sur p est égal à 100 000. Alors w sur p est égal à 100 000 divisé par 10. 100 000 divisé par 10 غتولي لنا 10 000. الوغ الإحداثية الثانية أ بريم كتساوي لنا هي 10 000 0. غنمشيو للإحداثية هنايا، عندنا 0 بالنسبة يعني أ بريم كتساوي لنا هي 10 0، يعني 0 بالنسبة ل ال وهنا 10 000، يعني تجينا هنا اسمحوا لي 0 10 000 بالنسبة ل W sur P سي 10 0 0. غنمشيو نرسموها. فوالا غنمشيو نرسمو دابا لوفر. بالنسبة لوفر عندنا 8000 moins 8000 plus 8 fois W sur P moins 8000 NO est égal moins 8000 fois W sur P. إلا عطينا W sur P 0، إلا كانت كتساوي لنا هادي 0، ألوغ 8 في 0 سي 0، غتساوي لنا moins 8000. اوكي نعطيو سيدي نعطيو لهادي 0. إلا عطيناها 0، إلا عطينا هادي 0 تساوي لنا يعني moins 8000 plus 8 نديو moins 8000 0 est égal. إلا كانت NO كتساوي لنا 0 plus 8 W sur P implique نديو 8000. alors 8000 sur 8 W sur P est égal 8000 sur 8 est égal سي 1000 تساوي لنا 1000 و1000 هنايا جينا لتحت. الوغ بي بالنسبة هادي بالنسبة ل ان دي ان او كتساوي لنا بي كتساوي لنا هي 1000 0 و1000 تجينا هنا. فوالا هاد البوان هادي راه كنخدم بشويه لحقاش باش تفهموا، وفي نفس الوقت باش ما يقوليش بنادم يعني راه كتزراب وكذا، لحقاش قويلات في الدرس. هنا 1000 إلا عطينا نمشيو نقلبو على بي بريم. بي بريم لا عطينا مثلا عطينا الويميل، عطينا لهنايا نعطيوها مثلا نعطيوها واحد 10 ولا نعطيوها 100 نعطيوها حتى هي 10000 فوا 8 سي 8000 عطينا هادي سي 0 واش عطينا 0 إلا عطيناها 10000 دبليو سيغ بي عطيناها 10000 باش نلقاو بي. إلا حسبتوها وعطيناها 10000 غتلقى 10062. الوغ 10062 نمشيو نحسبوها. عندنا NO est égal moins 8000 plus 8 fois
10 000 كتساوي لنا هي عندنا موان 8000 بلس 8 فوا 10 000 هي داكشي. دابا لقينا عندنا هاد البوان، والبوان هي 10 000 هي هادي، مع ياش مع 62000 62 هي هادي. منكاش هاد الجرافيك هذا، نلاقيو هاد البوان مع هاد البوان هادي. اسمحولي 70000 عندنا 10000 مع 62000 تجينا هنا، تجينا هنا 10000 هي هادي و 62000. اسمحولي بزاف، اسمحولي. الوغ نلاقيو هاد البوان مع هاد البوان، فوالا. عندنا ليكيليبر خصو يكون تيساوي لنا 40000 هنايا، وهنايا شحال لقينا 7000، يعني خصنا نلقاو 7000 هنا 40000. فوالا هذا هو الجرافيك، هكا كيترسم. ما ديوش على هذا، يعني هكا سمحوا لي، يعني كتقلب على الاحداثيات، كترسم على الاحداثيات وكتقلب عليهم. نمشيو نكملو، بالي الفيديو طوال بزاف. واو 48. alors déterminer les valeurs des variables suivant à l'équilibre. عندنا l'investissement est égal à 1 million plus 40 et est égal l'épargne est égal à l'investissement. C'est 1 million. C'est 20 millions moins maintenant c'est 1 million plus 40 millions et est égal à 20 millions moins 150 millions fois اي دائما. دابا خصنا نقلبو على اي شحال كتساوي لنا، غنديو لهي، يعني عندنا 40 مليون، هادي ليبارن وهادي لانفستيسمون est égal. L'épargne est égal à l'investissement à l'équilibre. باش نجبدو لو taux d'intérêt plus 150 millions et est égal 1 million, non, 20 millions moins 1 million. 1 million 150 millions مع 40 000 ولا 40 مليون، اسمحوا لي، 40 مليون. نزيد واحد الاصفار هنايا، 40 3 الاصفار، 40 مليون. ما خدتنيش الورقه. 40 مليون. alors 40 مليون تاني 3 الاصفار، 40 millions plus 150 millions c'est 190 millions. donc مليون عبر عليها ب M fois E
est égal, c'est 21 millions. وعندنا I est égal, c'est 21 sur 110. غتمشي تبقى لنا نتوما كتبوا مليون، ولا كنعيا نضربها في الأس يعني في معليش. كما واش اللايف بادئ كامل ولا لا؟ عارف واش تقطع اللايف ولا ما عرفتش شنو. شحال يتقطع اللايف، اسمحوا لي. فوالا نعم، واخا دابا نجي. عين سمحوا لي هاد العلاقات هادو نشوف. عندنا 20 مليون بليس 1 مليون. كاين العلاقة هنا، كاين شي مشكل هنا واقيلا ولا شنو؟ هادي سي 40 مليون وهادي ما تبدلاتش. كارونت مليون بليس فوالا 190 مليون. وغادي نديو سمحوا لي 190 مليون، وهنايا كانت عندنا 20 مليون بلس في كان عندي غلط، كان عندي الغلط هنا. عندي 40 مليون ولا ديناها لهاد الشيء غادي تولي لنا موان ماشي بلس. الوغ غادي ماشي يعني موان 1 مليون، يعني عندي 19 مليون. سمحوا لي على هذا الغلط هذا. 19 مليون. الوغ 19 على 190 c'est 0, alors 0,1. alors E est égal à l'équilibre est égal 0,1. سمحوا لي بزاف. لقينا اي شحال كتساوي، نمشيو ليبار نعاودوها في ليبار، وليبار ولا الانفستيسمون فيما عوضناها غادي نلقاو نفس الحاجه. الوغ عندنا 1 مليون 1 مليون بلس 40 هذه بالنسبه ليبار فوا 0,1. غنحسبوها، من الاحسن نخدمو كالكيلاتريس. 1 2 3 4 5 6 10 أس 6 بلس 40 مليون. ديما كنسى هاد 40 مليون هادي والله.
40 مليون. لحقاش كان هو خرج بالاول 40 ميل فوا 40 فوا 10 و6 فوا 0,1. millions. L'épargne est égale 5 millions. كذلك l'investissement نمشيو نعوضوها. l'investissement عندنا 20 مليون في 10 و6 باش ما نكثروش علينا في الصفار، ناقص يعني 20 في 10 و6 راه هي 20 مليون، ناقص شحال 150 مليون 150 مليون يعني 150 فوا 10 و6 على بويسونس 6 فوا 0,1. نمشيو نحسبوها حتى هي تخرج لنا، خاصها تخرج لنا 5 مليون. لما خرجت 5 مليون عندنا شي غلط، يعني الانسان راه ممكن يعرف راسو واش عنده غلط ولا لا غير من الحساب فوا la puissance 6 fois 0,1. Regarde, c'est 5 millions. 5 millions. يعني ما عندناش غلط. فوالا نكملو دابا l'exercice 5. Voilà. On suppose que la monnaie est utilisée uniquement pour assurer la circulation كيبان لكم. Voilà. On suppose que la monnaie est utilisée uniquement pour assurer la circulation de la production. Alors, نفترض بأن هاد الفلوس فقط من أجل ضمن la circulation ديال البرودكسيون. Établissez la fonction de la demande de monnaie en supposant que la vitesse de circulation, déjà la demande de la monnaie est égale MD بالنسبة لو marché de la monnaie. دابا هنا دخلنا المارشي دو لا موني. MD est égal à 1 sur V وهاد 1 sur V est égal à K fois P fois Y. دابا عندنا Y و P و 1 sur V واخا هادي هي K avec باش avec K est égal à 1 sur V. هادشي راه شرحناه في اللايف الثاني واخا قالك لا فيتاس en supposant que la circulation de la monnaie soit égale 4. Alors V est égal à 4. Attends, on a V est égal à 4. Voilà, fini. Écrivez la condition d'équilibre sur le marché de la monnaie en posant que l'offre de la monnaie est égale 64 millions. Alors, attends, MO est égal 64 millions. 64 10 à la puissance 6. On déduire le niveau général des prix. On déduire le niveau général de prix. Alors, كنعرفوا بأن MD est égal 1 sur V fois P fois Y avec 1 sur V est égal à K. هذه باش تعقلوا عليها ما تنساوهاش. وهذا عندنا V كتساوي لنا 4 V كتساوي لنا 4 وعطاونا يعني حنا في نفس التمرين عندنا Y كتساوي لنا ها هي في التمرين moins 0,05 n à la puissance 2 moins 0,05 n à la puissance 2 plus
10 000 fois n. 10 000 fois n. Voilà. يعني عندنا إكغريت عندنا في. فوالا. دابا هنايا شنو بغاو نقصدو لنا؟ عطاونا ام او وعطاونا إكغريت وعطاونا في. شنو دابا خصنا؟ قالك نمشيو نقلبو على لا كيسيون. écrive la condition d'équilibre de marché de la monnaie. on suppose que la de la monnaie. نعاودو من هنايا. établir la fonction de la demande de monnaie. دابا هنايا السؤال، ما هي السؤال؟ عطاوك معطيات ولكن ها هو السؤال. établir la fonction de la demande de monnaie. la fonction de la demande de monnaie يعني نقلبو على ND. alors عندنا l'offre est égale à la demande. l'offre est égale 64 millions. وعندنا MD est égal à 1 sur V fois P fois Y. عندنا V كتساوي 4 و Y هي. غادي نمشيو نديرو l'offre est égale à la demande باش نخرجو la fonction de la demande. يعني هنايا هاد question c'est un piège. واخا l'offre c'est 64 millions fois 10 à la puissance 6 est égal à 1 sur 4. Je nous 1 sur 4. V est égal à 4. Alors 1 sur V c'est 1 sur 4. Fois P fois P fois Y. Y نمشيو نعوضو Y. Moins 0,05 n à la puissance 2 plus 10. Voilà. هذه 10. alors n عندنا P. voilà. à la puissance 6. دابا حنا واش كنقلبو على n. خصنا نلقاو n نديرو n بوحدها. à l'équilibre. n à l'équilibre. عندنا n à l'équilibre. n à l'équilibre ديجا حسبناها سي 40. ديجا حسبنا n à l'équilibre. فين هي الورقة؟ فوالا. يعني نقلب على نسيت ما كتبتهمش. ها هي غوبا. شو معايا ان ليكيليبر يعني سي 40 مليون سوا ان دي سوا ان او est égal 40 000. نمشيو نعوضو. عندنا 60 fois 10 à la puissance 6 est égal à 1 sur 4 fois P fois moins 0,05 fois 40 000 à la puissance 2 plus 10 plus 10 000 fois 40 000. نسدو هاد القوس باش يبقى لنا بي. ان سول فاريابل هو بي. خصنا نشوفو بي شحال كتساوي لنا. فهذا كنقلبو على بي غنحسبو. الوغ عندنا نضربو هادي في 4 الا جبنا 4 لهنايا. عندنا 0,0 نديرو الاقواس 0,05 moins 0,05 fois 40 000 à la puissance 2 ستو القوس بلس قوس عاوتاني 10 000 fois 40 000 c'est 400 000.
كتساوي لنا واو 1 2 3 4 5 6 7. alors c'est 320. alors est égal P fois 300 fois 10 à la puissance 6. غادي نضربو هاد 4 هنا كتساوي لنا 64 في 4 256 fois 10 à la puissance 6. غنقسمو هادي على هادي، غتمشي لنا 6 مع 6 وتبقى لنا بي إيتيغال يعني 256 على 360. 256 فوا على 360 فوا مشات إيتيغال سي 0.7. 256 360 و 0.8 ونتهناو. alors P à l'équilibre P on déduire P à l'équilibre est égal 0.8. voilà. حيت ما خدمتش هذا قبل ما نخدمو معكم، حيت ما كانش الوقت بزاف عليه، يلا خدمتو انا هنايا صافي. دابا لقينا بي، ولكن وما قال لك لا دوموند ساهله. غنمشيو حنا عطينا حيت زربنا ام دي كتساوي لنا 1 sur في فوا بي فوا إيكغيك. غادي ديرو 1 sur 4. قبل ما تحسبو ان دي شحال كتساوي. دابا هنا ما كانش عندنا بي فوا بي فوا فين هي إيكغيك ها هي إيكغيك سي موان 0.05 fois 40 000 à la puissance 2 plus 10 000 fois 40 000. voilà. alors ND est égal هنا راه ما عندناش بي. قبل ما نديرو انا راه زربت هذا، يعني هذا السؤال قبل هذا خصو كان عليه تحسب قبل ما نحسبو نديرو يعني ليغاليتي اونتر لوفر. من تكتبوه ديروا هذا قبل. عندنا ان دي إيتيغال هادي ديجا حسبناها قبيلات، هي 320 مليون، هي 1 sur 4 fois P fois 320 مليون fois la puissance 6. alors ان دي إيتيغال نقسموها على 4 يعني 320 هانتوما sur 4 يعني 80 مليون فوا بي يعني 80 مليون فوا بي. هذه هي لا دوموند. دابا هنا من لقينا لا دوموند عاد عطاونا لوفر ان او كتساوي 64 مليون. نمشيو نديرو 64 مليون كتساوي لنا 80 مليون فوا بي ونلقاو بي. سمحوا لي حيت بحال صافي. دابا 64 عرفتي شنو غنديرو صافي. ها نتوما وديروا ان او إيتيغال هذا، يعني غادي نعاودو نرجعو لهذا باش نلقاو هذا اللي لقينا في الاول باش نلقاو يعني صافي. كانت هكا خصها تكون من الاول باش نلقاو بي. ان او 80 مليون فوا 10 صافي.
باش نتأكد. هانتوما غنخرجها معكم. ان او est égal، نساو دوك الاول، ان دي عندنا ان او هي 64 فوا على بويسونس 6 est égal 80 مليون فوا 10 على بويسونس 6 فوا بي. باش نقلبو بي est égal est égal 64 فوا 10 على بويسونس 6 سي 80 فوا 10 على بويسونس 6 est égal 64 est égal 0,8. Alors P à l'équilibre est égal 0,8. Voilà. واخيرا انتهينا من هاد لي زيكزارسيس. نمشيو لهاد الكو ام هذا بالزربه. هذا هنا تعرفوا راسكم، حيت الا كنتو فهمتوا اللايف قويله ديال الدرس تفهموا هذا. لا فونكسيون دانفستيسمون ايت اون فونكسيون. لا فونكسيون دانفستيسمون شنو قلنا عليها قبيلاش؟ يعني هي باغابوغ لو طو دانتيغي. كل ما تزاد لنا لو طو دانتيغي شنو كيتزاد لنا لانفستيسمون ولا كينقص؟ نشرحها لكم، نعاود نشرح لكم هنايا باش كتذكير العام. عندنا هنا اي وهنا لانفستيسمون. كل ما تزاد قلنا كل ما تزاد لو طو دانتيغي اكيد تينقص لانفستيسمون. يعني كل ما تزاد لو طو دانتيغي الفوائد كل ما الناس ما كيديروش لانفستيسمون. لانفستيسمون باش كيديروه الناس كيديروه من لا بنك يعني كريدي. يعني كل ما تزاد لو طو دانتيغي يعني لو طو دانتيغي الا كان كبير كيكون عندنا واحد لانفستيسمون صغير، ولا كان لو طو دانتيغي قليل لانفستيسمون تيكون عندنا كثير. لقينا هاد البوان مع هاد البوان هادشي راه شرحته اون ديتاي في اللايف الاول والثاني. يعني سيتي فونكسيون ديكرواسون. الا غنجيو لهنايا ونديرو ديكرواسون طو دانتيغي كرواسون دي طو دانتيغي ديكرواسون ريفوني كرواسون او ريفوني ديكرواسون طو دانتيغي. حنا عرفنا باغابوغ لو طو دانتيغي يعني نحيدو الريفوني والريفوني يبقى لنا هادي وهادي. يعني كرواسون ديكرواسون يعني ديكرواسون. انا غنمشيو لهنا dans la théorie néoclassique la demande de travail est une fonction de la demande de travail. بالنسبه لا دوموند دو ترافاي شكون اللي كيديرهم؟ يعني لا دوموند دو ترافاي كيديرها لي زونتربريز. راه هضرنا عليها بالنسبه لي زونتربريز. عندنا لو طو دو سالير ريال وعندنا هنايا لو ترافاي. الوغ لي زونتربريز كل ما تزاد لو سالير ريال كل ما كينقص لنا لو ترافاي. يعني كل ما كانوا يخلصوا الناس بزاف كل ما كينقصوا العمال حيت عندهم واحد الكابيتال. فهمتيني؟ يعني كل ما تزاد لو طو دو سالير وكذلك العكس كل ما نقص لو طو دو سالير ريال كل ما كيتزاد لنا لو ترافاي. يعني الا كانت عندنا واحد لو سالير ريال كبير كيكون عندنا لو ترافاي قليل، ولا كان عندنا واحد لو طو دو سالير ريال قليل كيكون عندنا لو ترافاي كثير. alors c'est une fonction décroissant autant de salaire réel. Dans l'approche classique, le niveau d'emploi dans l'économie est la conséquence de la confortation de l'offre et la demande de travail. Alors, confortation, c'est l'égalité. Alors, ben, le principe de la demande effective, la demande effective, la demande effective, de la confrontation de l'offre et la demande de fonds prêtables. La fonds prêtable dans l'équilibre de son emploi. وما قريناش le son emploi. Alors, شنو؟ يعني الأولى. Pour les classiques, une augmentation de la masse monétaire. Pour les classiques, la masse monétaire, c'est l'offre de la monnaie. Entre une augmentation de revenus, une réduction du chômage, diminution des prix, augmentation de salaire, augmentation de la masse monétaire. Alors, on a augmentation du niveau général des prix. Le niveau général des prix, c'est l'inflation. Voilà. Le taux de salaire réel pour une économie NO est égal à NO est égal à ND وتشوفوا شحال WCRP كيساوي لك من هذا.
ونكونوا سالينا هنايا الشابيتر الاول موديل نيو كلاسيك الكلاسيك نيو كلاسيك، ودرنا له تي دي في اللايف. ونتمنى ان شاء الله يكون الخير. الا ما فهمتوا شي حاجه ما كاين حتى شي مشكل انكم تصيفطوها لي في لاباج. حنا هنا باش نتعاونوا على بعضياتنا. وشكرا بزاف، يلا ساعتكم مبروكه، يلا الى اللقاء. ما تنساوش تبارطاجيو اللايف مع صحابكم.